يسلموا عمتي يسلموا. عمتي مين هدول الضيوف اللي جايين من على بكرة الصبح؟ عمتي هدول ناس من الحارة بدهم يعزوني وجايين بهالوقت، بقى مو حلو يطلعوا بلا فطور. ايه لازم، مزبوط، تقبرني كلك ذوق ومفهومية، كنك اخوك عمر بالكرم والجود تطلع على قبري. عمتي سعدية وينها؟ ماني شايفها. قاعدة حارنة بأوضتها. اوف ليش؟ هيك حيوانة. بسيطة عمتي بسيطة، بدنا نسايرها شوي لبين ما يرجع اخي عمر وامي بالسلامة. بيفرجها الله. يا الله. انه شو كان صار لك لو قمتي وحضرتي الفطور؟ شو كان صار لك؟ والله ماني مجبورة لا في ولا بضيوفه يا بعدي. أول شيء هدول مو ضيوفه لحاله، هدول ضيوف جوزك عمر، جايين مشان يعزونا الجماعة، ما حلوة يطلعوا بدون فطور، خرج المعلم عمر يضرب عملتك هاي. إذا كنتي شاطرة عمتي دري دري لما يرجع، شو بدك تقولي له؟ إنه السلفي خالد أفندي صار يفوت علينا رجال على البيت كل ساعة والتانية؟ يا ويلك ما بتخافي ربك انتي، الله يعين خالد منك إذا صار لأمه شي كاينة، لك شو بدك تساوي فيه؟ وشو رح ساوي فيه يا بعدي؟ رح أدهن له أذانه دبس وحطه ببيت الفيران؟ ولا رح بعمل له فلقة صبح ومساء؟ هاللي شايفتيه أبو راس مطخي بتخلاله بلد بحالها. يلا يلا قومي قومي كملي شغل البيت، قومي. أنا رايح على الشغل، بدكم شي جيب لكم إياه معي وأنا راجع مرتخي؟ ما بريد إلا سلامتك يا بعدي. وأنت عمتي بدك شي؟ تقبرني ما عرفت لنا بالليل امبارح ليش ضربوا كل هالمدافع؟ عم يقولوا إنه عزلوا أحمد حمدي باشا وحطوا بداله راشد ناشد باشا امبارح. هذا عمتي اجى قبل هالمرة ناشد باشا الباشا الليل تعلموه هيك؟ ايه عمتي هيك عم بيقولوا. أصبح رح تكون فرجة وفرجة دخلته على السرايا هذا الباشا الجديد، لا تروح عليك عمتي. خرج روح أنا وسعدية نشوفها لهالشوفة. أنا ما بحب شوفة الولاة والسلاطين يا بعدي. وأنا عمتي ما بقدر لأنه بيكون ساعتها عندي شغل، بهالأيام ما بقدر أترك الزريبة بنوب وبنوب. مثل ما بدك تقبرني. يلا بخاطركم. مع السلامة تقبرني، الله يرجع لك أمك وأخوك بالسلامة يا حق. رح أوصلك على الباب. رح وصلك على الباب، لكن بدها تفسفس له علي، وليه على طولهم شو بيحبوا يبيضوا وش على كتاف غيرهم، العين تطرق هالعيلة شو سهيانين ولتاتين.